يلا bonne nuit bonne nuit bonne nuit bonne nuit. طالعين طالعين. انا مالي خلق نام. طيب رح اطلع استناك تطلع معي. هطلع معك. نظفتوا؟ لا لا سيبي سيبي سيبي. اخذوه؟ هنا؟ okay. عم تتشمس. انت هتنامي هنا ميرال خلاص؟ ها؟ طفي لك الضوء ميرال. لا ما في ضوء اصلا. بس حلو. لا انا بتخيلها حتكون surprise، حتشوف الناس كلها حتعجبها. زينة وين جبين مرمى. بس لا مش مشكلة، مش مهم، هي لغاية دلوقتي مش مهم. بس هي لما تشوفها هتبقى حاجة تانية خالص. ان شاء الله ان شاء الله. يلا ابوسك حبيبي. ثقيل ثقيل الدم. مين؟ خفيف الدم. شكري هيدا مين بده يكون عم يعمل او رحمة. هلا كنت جيت. افتح له الباب قلت له يا يلا على الضربة بعدها. لا لا هي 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 اصحى هي. 1 2 3. يلا يلا bye bye. لك وين تاركني يعني؟ روحي روحي شكري رحمة. انا والله بلا هي فكرته. فكرة لك اسمعي، انا ما بدي اغلط معك، انت بنت، انا ما بدي يعني شو اسمه. شو؟ هي وفقنا، انت شو فكر حالك وفايت. انا والله العظيم عم شو؟ لا امي عم تساوي علينا. عم تتقوى كمان. انا وينك؟ انا ما بدي عليك لانك بنت ما بس حلوة، شلون ما عرفتي انه نحن؟ اي والله قلت هو هيك انا طلعت من مين؟ نحن بس نجتمع نعمل هي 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 كثير قوي لكن كثير قوي طالع غلط بالقعدة. بس ما بتعرفي لسه، لسه انت قلت لك عم تعرفي. لك لا لك لك والله تكسروا. ما بدي اكسر لك شيء بايدي. ما بدي اكسره. انت بتلعبي شيء؟ سوريا كلها ما بتقعد بتصوت له. تفاجأت انك لحظة، شو الخاتم؟ تفاجأت انه بتشدها، بتنعتها. تكسروا بشرفكم. بتنعتها. يلا تكسروا. لا مستحيل. مستحيل، خايف يخسر على فكرة. لك ما بدي شد علي، انا مش خايف يخسر. ايه ما تحركني بس. لا لا ما نكسر اصابيع. بدر ما بدي، بس انا ما خايف. تكسر. ده على فكرة بيلجأ هي لهي الطريقة انه بيكسر اصابيع، كسرها بشرف ونزاهة. ايه بشرف عم شد. ما في، ما في. شد. عم تطلع على اصابيعها، عم ترجعها هيك هيك. لا ما هيك غلط هيك، بس انا ما كسرت هيك الاصابع. شفت شو عملت؟ بهي الطريقة هيك هيك بكسر. ايه شو فكر؟ هيك دون الراس. ما بدها، ما بدها هي، بس انا لانه بنت عم بعملها بتراور. شلون؟ حبينا له تعال. بنت انا وحياة الرب تعال. كثير طريقة. قرب علي. ليش تخلص عليها؟ دعست على رجلي. يلا bye. صح جد ميرال عم بضايع، حبيتك قد حالك يعني. ولو في عزمة. بس احلى شيء انه ما عرفتينا نحن. بتشد؟ فجأة تشدي شو؟ بتشدي مثل ميرال؟ انا بشد اكثر من ميرال. لا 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 هذا بس ايه فهم. شدي شو؟ okay؟ لا انت كثير تشاتيشة. انا ما بشد. لا بس شدي، بلا شدي، جد شدي، ما رح شد عليك. انا ما بعرف شد. بلا شدي بس، بحياة ربك شو بدك شدي. شدي شدي، ما رح شد، ما رح شد، ما رح شد، بس اشوف عزمي. بس ميرال عم شد، عم تشد. طيب يلا شد. ايه وينها؟ شد طيب. يلا. فهمت؟ ايه؟ ايه. ايه. فهمت؟ okay؟ يا حمارة على فكرة أنا عم أسبوع عم فكروني تشتوش من okay عصير؟ بنات، لأني أنا كثير حباب ولسه ما مارست عنف جسدي، بس بدي أمارس عنف جسدي. بتعرفيني أنا ميرال كنت بعمل لها هيك بكسر لها إيدها، بس أنا ما بدي. بتعرفي أنا كثير بضايق وكثير خلص العالم ما بتفهم. عم ترجعني، عم ترجعني. ايه ببزق بوشك. ببزق بوشك. حلوة. لا يا حمار حلوة هي. خلص منيح. انت مضوي انا، انت. هو انا ضوي. بدي اعمل لك غير شيء، عرفت؟ وعدني. وعد. كثير هيك. وعد. خلاص فهمت. عشت هي وعد وهيك. يلا okay. اخ اخ يا حمار يا حمار. لا لا عن جد بلا خرمشة عن جد. ضربتني على ظهري. وجعتيني. طيب انا عم بضربك بحنان. انت عم تضربني بحنان ورجعت. هي حنان انا عندي، لاني كثير اسف عن جد انا اسف. شو هاي؟ ميرال العمى شديت على ايدها رح اكسر لها اياها ما كانت ولاي. يلا عن جد. يلا روح تصبح على خير. ما بدي اعبط. يلا okay. حيوان خلص بدك تعضي؟ طب اخي عضي وروح يلا. بس لا تعلمي كثير. خلص ايه okay okay okay. يلا okay. okay. خلاص. okay. Bye. Bye. صباح الخير. سكرنا الباب على ميرال. شو هذا شو هاي ميرال كثير قوي. تحت بالجيم وسدينا الباب عليها، ضلت ساعة. لحظة أكيد شكري ما عرفت إنه إحنا ضلت تدفش ساعة. وينها خاطة معي؟ بديش.